ثبت ابو بالكيض والحر لفاه ويا سعد خرف الرطابه من السين خلنا نغسله بالخلاط دايركت لكن سعد كلكم لا يا جماعه الخير خوزوا النغو منه والان بدا موسمه حطه عند ربعه لكن سعد يقول لك قطعك ولا تحطه الحليب لا تهمله ويا سعد حط ماي ورد وهيل فستك وثلق يابس ومن قلبه زعفران شيش كماه ذراله شوي خلط يا مخلط ومن تصب يا سعد زين وسنبله وخذ لك رشفه وافضل مسعد رشفه الدنيا لواهيب ويباله شوية برودة صحية ورك كركديه ثورة على النار وخلي برة الثلاجة شوي وفي الكوب حط لك ثلق يابس النعناع قز من قلبه واللوم لابد منه دام موسمه للحلاوة سير بكركديه وعصرة ليمون صب من الكركديه البارد واحتفظ بالباقة منه في الثلاجة في الأخير خلط يا مخلط وسنبله وعيش الأجواء الانتعاشية والصحية